الله حاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا ارانب عبد الفتاح بركات. النهارده جايين عند عم مؤمن. ازيك يا عم مؤمن؟ حبيبي على السلامة. الله يسلمك. نسلم 20 ان شاء الله باذن الله واربع ذكورة لعم مؤمن كبدايه كده. راجل واخدهم ربنا يطعمه من وراهم يا رب كده، عايز لسه يتعلم فيهم وكلام من ديت، وهو عنده خلفيه برضه، عن دماغه حلوه شغاله. فالراجل هيبتدي بيهم وربنا يصلح حاله واحنا واقفين معاه باذن الله برضه، ونشوفه كده ربنا يصلح الحال معاه يا رب ويوفقه بيهم. صور كده هو الخط اللي عم مؤمن عامله، هو عامل خط واحد اهوت في العنبر مقفل منه حته كبدايه كده الاول. ربنا يبارك له يا رب. تعالى هنا كده معانا يا حاج، تعالى هنا كده معانا. بسم الله ما شاء الله. ده عم مؤمن بص اللي احنا معلمينها دول ملقحين. هنبتدي بقى احنا نحطه ايه؟ بسم الله. الملقحين اللي جنب بعض. ماشي. بالك؟ اتكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. دي برضه اهي علمت. ماشي. اللهم صل على النبي. بص ده بعمل ازاي؟ اللهم صل على النبي. ربنا يبارك لك ويرزقك. اتعلم في ودانه. ماشي. انا معلم لك ده اللي هو ايه؟ متلقح. ماشي. عشان ما تروحش انت تلقح في تاني. شوف الحته المحترمه دي. دي ريكس دي ولا ايه؟ لا دي بيقولوا اسكندريه وريكس اسود، بتتقال عليها كذا اسم. دي برضه متعلمه اهي. ماشي. على بركة الله. ده قول لي يا عم مؤمن يلا. الله المستعان. اشتغل كده. ايوه اتحرك كده. ايوه بص هتجيبه انت على طول كده لحد ما ايه من ظهره كده اهو. بسم الله. ماشي. ماشي؟ ماشي. ديت ايه؟ مش متعلمه. خد يا حماد حط كده في اخر الخط اللي هناك يلا. بسم الله. يلا. الله ينور عليك يا عم مؤمن. يلا. تعالى تعالى خد دي كمان. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ودي اسمه الواد الصغير. اللهم صل على النبي. الحاج مؤمن. اللهم صل على النبي. مركز بدر النجاح. النجاح. تأسس مزرعة. اللهم صل على النبي. حاجة حلوة. الحاج مؤمن من نجاح. اللهم امين يا رب. تبع مركز بدر. تعالى يا محمد. يلا يا محمد. يلا يا رياض. بأسس مزرعة، والحاج عبد الفتاح بركات هو اللي بيستسهله بأمر الله من السلالات بتاعتنا، دي جزر يا عشان. والعدة تبعنا برضو من أسسين المزرعة من كله تعالى يا معلم. بأمر هات الله. البرنيكه يا رياض. هات البرنيكه. بص يا عم مؤمن متلقحه دي. متلقحة؟ لا لا مش متلقحه. ايوه جاهزة للتلقيح دي. بص جاهز. بص حصل. عايزك لما تشوف القلم تعالى قرب كده. دي كده لما نقول محمرة تبقى جاهز. آه. دي عايز لو حطيتها للذكر ده تتلقح منه، واحنا لو برضه بعد ما نخلصها نشوف اللي عايز يلقح هلقحه لك ماشي. عادي. ماشي. زي كده تلقح معاك على طول. ماشي. حصل. خدت بالك؟ لو بيضه تسيبها تفرز ماشي. الام مرتين ولا حاجه في اليوم، اول ما تلاقيها حمرا كده دي تبقى عايزه ايه؟ تلقح. الله المستعان. تمام؟ ماشي. يوم كله من العصير يا رب. يا رب يرزق الجميع. رب يلا يا يرزق رياض. الجميع. بص يا عم مؤمن الامهات كلها محمره بسم الله ما شاء الله. بص ها؟ لا اعمل دي كده، اعمل دي كده. ها؟ لا انت ارجع صبعك ورا شويه. لسه ما لا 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 اقرص عليها شوي، اقرص عليها شوي. انت عشان انت بتدرس عليها لكن انا ما فتحتش الحي. ايوه حصل. بص يا حاج. بص بص دي ماشي. كده تلقح. لا تلقح كده تلقح كده تلقح اهي. ماشي. حمراء والله تلقح. الجمهور اهو. حمراء ماشي. تلقح. بيضه ماشي. ما تلقحش. ماشي. خد يا رياض. يلا يا رياض حط في البرنيكه اهي عشان ما تبهدلش. هتعموه. هنشوف دي. بص الاول كده في الودان عشان هي بص يعني دي مثلا اهي ممكن تلاقيها محمره، دي ملقحه. الناس عارفه كده ممكن تكون عشر ومحمره عادي. امال بتبقى عشر ومحمره عادي. اهي ما شاء الله. من جودة الأرنب، من جودة الأرنب. علف والسلام. تعال كده حد كده جرب. امال اقف في باقي اهي. ماشي. ما في حمار خالص وفي وردي. خدت بالك؟ ماشي. دي بتبقى درجات في الخصوبه. وردي يعني حمار جامد يبقى خصوبه اعلى حاجه كده. حصل. مظبوط. بيضه خالص دي ما تعشرهاش. مظبوط. ماشي. دي ملقحه دي. ماشي يا عم. يعني كل ما توصل اللي معاك لدرجه حمار اعلى بتبقى خصوبتها اعلى. ايوه هات البرنيكات تعالى هات مع ابوك كده ودي دي نفسه. ده ذكر منه. دي دكر معلم. انت كده عرفت الدكر. انت كده اتعلمت انت كده اهو. عايزين كده. اللهم صل على النبي. الدكوره دي بقى عايزين نحطها ايه جنب بعضها كده.
يا رياض ايوه. تعالى كده يا رياض. خلصوا. جيب الكرة من الاول هنا كده. معاك ايه؟ صور عم مؤمن كده. الكرة دي كبيرة. الكرة دي كبيرة؟ لا مش كبيرة يا حاج، كبيرة كده. بص يا حاج ضوافر الأرنب، هو عايز الأرنب دي جاهز. بص ما شاء الله عليه، شوف الأرنب لسه أول دي طلوع مش دي. كبير، دي لسه بكر صغير. ماشي. بسم الله ما شاء الله. فين الذكر الثاني اللي احنا حطيناه؟ عايزك تعرف تتعلم تعرف الذكر الكبير من الصغير. اعرف ايه؟ الذكر كده، الذكر هتلاقي ضوافره كبيرة وتلاقي حجمه كبير زيادة عن اللزوم، دي يبقى كبير شوية في السن. لكن الصغير زي دي كده لسه بكر. لسه بكر ضوافره صغيرة، لسه الأرنب قدامك لسه صغير. بس بقول لك بيبقى حجمه مليان. بص كده. لا ما لازم الخصية تنزل عشان ينقى. بص تعالى حته كده، بص هنا كده، جرب كده. العيال دي جايه مفرهطه من المشوار، يعني المفروض ما تبقاش مخصبه كده. شوف الخصوبه. انا عايزك تفتح يا عم، انا عايزك تتعلم فتح. بص يا عم، بص معلش لسه بص اهي. لا بص يا عم ماما، صبعك ده اهو، صبعك ده يتحط على الديل كده، يتشد لورا، والتاني ده يتشد لقدام اهو. دي اسهل طريقه اهي. خدت بالك عشان تفتح. دي ملقحه. حتى لو ملقحين بسم الله ما شاء الله. لسه مش هتيجي معانا من اول واحد. طب انا عايزك تبقى دي بسم الله ما شاء الله برضه. بص محمره ازاي. دي برضه ملقحه. هو بقول لك خلي بالك انا ملقحهم لك، بقول لك والله هتكسب واحد. بص يا عم هو ليه؟ ايوه تعالى كده بقى، هاتهم من قدام شويه من اهو. ايوه هنا كده. بص ايوه ماشي. انا بقول لك مش هتيجي من اول. انا بقول لك اهو. دي برضه بص ملقحه اهي. ماشي. وده اللي مشدود عليها بالجلب دي كده ملقحه. انت بسم الله ما شاء الله كده. بص كام واحده ملقحين. اللهم صل على النبي كده. دي ذكر. بس الناس شايفه كل البقره دي كبيره. عادي يا عم، عشان عم مؤمن لسه مبتدئ يا جماعه، ما اعرفش الذكر الكبير من الصغير. عم مؤمن بيقول لك عشان الخصيه بتاعته مدلدله كده يبقى كبير. دي لما بقى يشتغل معاك وتلاقيه ذكر بالغ هتلاقي الخصيه بتاعته كبيره. لا مفيش حاجه دي بس دي تعويض. لسه حط الكرة جنب بعضهم بقى. عايزك بقى شويه بدادين كده تنشور عشان تعورك ولا اي حاجه. انت ايدك جايه في الدكوره في حلقه يا معلم. وكم ذكر؟ أربعة. حطينا كده 4 اهو. كلك بقى تلاقيه كده. ده 4 دكوره هم جنب بعض. انا بكتب لك في اخر الخط. هو الذكر مش هنتوه فيه، حتى انتوهنا فيه في قلب الشغل مش هنتوه فيه. ولا يا عم ابو عبد الفتاح؟ اتفضل يا حاج. الذكر مش هنتوه فيه. ان شاء الله ربنا يكرمك. ربنا دي كبير. ملقحه اهي. ماشي. عشان بص خلي بالك عشان تيجي صحيح. ماشي حصل. ماشي. احنا هنحددهم بالفضل. انت ما تمسكش الارنب من ودانه. انت ما تمسكش الارنب كده. ماشي؟ ده لوحده كده. دي برضه ملقحه. طب اللهم صل على النبي. 1 2 3 5 6 ولا ملقحه ومحمره يعني. 9 10. استنى شفتها دي؟ شفتوا قدام ايه؟ 13 14 معاك 20 نتايه واربع ذكور يا حاج. 14 كده ابو محمد متفقحين. ايه ده؟ احنا اهو بنعيشهم احنا بنوصلهم جنب بعض. يا عم انا بوصل على سيدنا محمد. انا لو كده ما كنت جبتهم لك كلك وقلت لك مفيش حاجه، بس انا ماشي معاك غير بما يرضي الله. اللي والله العظيم هناك عشان كاتب عليهم. لو انا قلت لك والله الفلوس هتخلص والارنب هيخلص، اللي هيدخل العمله اللي هيدخل الكلمه الحلوه والاحترامات بس. البص دي فكره حاضر ماشي. فاضل ايه تاني؟ جبت ايه؟ حطيت. ايه ودانها ايه؟ مش متعلمه؟ دي متعلمه اهي. وصلنا لحد هنا؟ دي متعلمه دي. وصلنا لحد هنا؟ ايه يا عم متعلمه دي ذكر يا عم. امال الواد متعلمه. لا انا اتعلمت غلط. انا ماشي ورا العلام برضه. اتعلمت ناس غلط اهي. طب ده كده من اول هنا دول الاربع دكوره؟ دول كده 4 دكوره. ماشي. ودول كده النتايات اللي متعلمه لحد. عدهم كده ابني كام؟ 14. عد كده النتايات كام؟
دي كده الشغل يا جماعه. اللهم صل على سيدنا محمد. عم مؤمن انا حرصت عليه وحكيت معاه ان هو يقفل اي فتحات. عم مؤمن ايوه اول ما جيت قلت لك قبل ما نحط الارنب نقفل قلت لك اي النهارده فتحات. اشتغل قفل على اي حته مفتوحه عشان الارنب ده عايز دفن. حصل انت ماشي. قلت لي انا جايب شمع اللي هو بتاع ايه؟ ايوه حصل التدفئه. مظبوط. فانا ما جبتش للراجل الارنب كده وخلاص. الراجل كان عايز الارنب من يومين. حصل ولا ما حصل؟ قلت له مش جايب لك الارنب الا لما تقفل. كان الشبابيك دي كلها كده ما عادش مشمع، خليته اقفلها مشمع. قلت له تعمل صرفه الارنب يجي تحط له الاكل والشرب على طول، ما يجيش يقعد جنبك يوم ولا اتنين يتبهدل على ما تجهز مزرعتك. قلت له اظبط المشمع. جيت دلوقتي لقيت حدث متفتحه، قلت له النهارده تشتغل على التفتيح. الارنب كده كده ولا عايز منك حاجه والده ولا حاجه بتاعتي، انت تحط له اكل وشرب بس وتقفل الايه؟ الدنيا دي بحد. قال لي ماشي يا عم. فانت يا عم مؤمن بالله عليك تقفل ان شاء الله باذن الله ان شاء الله، وتجيب الشمع تركبه اللي بتاع التدفئه ديت النهارده. تمام؟ يبقى يلا بفكرني يلا الكارت بتاع العداد نحطه في العداد عشان الولا يجي يوصل الشمع. خد روح حطه في العداد وانا فاكر. تمام؟ يبقى انت كده تعمل ايه؟ هتظبط لي الدنيا تكفيل بقى. انا عايز دفع للارنب مع الكلام ده. باذن انت الله. عندك الارنب كلها كده ملقحه كام واحده؟ 14 14 والسته دلوقتي نلقحوهم احنا. ماشي عشان في دي برضه ما يطولش مع الناس، هنلقحهم احنا الايه؟ السته مع بعض. ماشي ماشي ماشي. الشغل عاجبك؟ لا اللهم صل على النبي، اللهم صل على مع النبي. بعض بقى. الله يسترك تمام؟ ويفتح لك حاجه. عايزك بقى ايه تطهيرات كده حلوه والتحصينات بتاعتك والدنيا. مالكش دعوه بقى بشغل المزرعه. انت تبتدي بايه؟ بجديد مع نفسك، مزرعه جديده تبتدي بقى هتجيب ايه؟ الارنب يومين كده يتظبط على العلف، تيجي راح جايب له ايه؟ تحصين ومحصن. ماشي. انا محصن بس انا بقول لك ايه عشان انت تبتدي بدايه جديده. يعني انا حصل هتحصن بس انا قدامك هتلاقوهم متحصنين من عندي من شهر. ماشي. هم دخلوا عندك المزرعه وهتبتدي معاهم موسم جديد. خدت بالك؟ وهيخشوا مزرعه يبتدوا معاك جديد. تحصن بقى ويمشي انت بقى بجدول من اول وجديد بقى مع الارنب دي خالص. ماشي. احنا دلوقتي هنلقحوا ان شاء الله شويه اللي فاضلين مع بعض انا وياك. شغل مخصص فيهم حلو ونلقحوه بالمره عشان تكسب وقت. وبعد كده بقى دماغك تبقى فاضيه ليه للتكفيلات والكلام من ديت وتوضب الارنب. تمام يا عم مؤمن؟ مظبوط. هم قاعدين بيدوروا على الاكل هم قاعدين وانا طالعين من الصوت. الحقيقه عجبتك؟ اللهم صل على النبي. ربنا يبارك لك يا محمد ويقويك. واللي عايز اي حاجه يا جماعه كلمنا. وبعدين انت ما بتبخلش علينا بمعرفتك ولا بالمعلومه. يا عم انا راجل محترم وراجل جدع. يعني برضه كلمه الناس كده انا خلفت معاك في حاجه ولا لا خالص لا والله. ولا لما كلمتني كده مثلا بنتلاعب معاك وهزار وبتاع ولا كنت جد معاك في كل حاجه عايز كذا حاضر عايز كذا حاضر نتعامل كده مع الناس كلها يا عم مؤمن. والله كلام محترم. الناس كلها لا كلام محترم. الناس اللي جاي لي من بره ومن جوه اللي بنروح له بتاع انا ماشي مع الناس بثقه. كلام عايز يبقى في ثقه بينهم وبين الناس مش حاضر وبتاع وانتني راميك اسبوع وفي الاخر نقول لك ايه لا مفيش حاجه. يا عبد الفتاح انت اصلا صوتك سابقك يعني. الله يبارك لك. بعيد عن المعرفه يعني. الله يبارك لك. صوتك سابقك يا اخي انت محترم. ربنا يبارك لك فيهم وانا معاك اهوت. والله العظيم انا بتعامل معاك انها مزرعتك بما يرضي الله. طب وعايزك تنجح والله. ان شاء الله هننجح. ان شاء الله بامر الله هننجح انما ربنا موجود ودعوات ابوك معانا الحاج وانت موجود. الله يصلح لك. الله يصلح لك الحال. ربنا يبارك. تفائلوا خير تجدوه ان شاء الله. ربنا يبارك لك يا رب. اللهم امين. هتعوز مننا اي حاجه ثانيه كده قبل ما نقفل الفيديو؟ لا هنلقحه بس. ماشي خلاص. لا زي الفل زي الفل. متشكرين على جيتكم وربنا ما يحرمناش من جيتكم يا عم. امين يا رب. الله يبارك لك يا عمو.